اخ يما راسي، راجعني راسي، اخ يما راسي. شنو مو من الطق، من الطق. اخ يما راسي. ابو مرتضى وين راح؟ النسوان رجولتها يم راسها وانا ما هو. خلنا نقوم اشوفهم وين راحوا. اخ. اخ يمه، اخ بويا، هسه انا اظل ادور على مرتضى وابو مرتضى. خلنا اروح للساحر يحل مشكلتي احسن لي. الساحر ابو فانوس يطلع لك حتى المنحوس، لا ضام روحه بالطوس. اقول لك شو احنا اخذتنا سوالف جبتنا لبيتنا، غير نطلع نتونس نمشي. وين نطلع نتونس؟ ما اشوف الدنيا تفور. يلا امشي. اهو اقول ايش نسيت؟ العلاقة اللي بيها ملابس يما بالمحل خليتها. يا اخوي انت ظلت تسولف وياي وانت دائما مستعجل. يلا اسكت ولا ظل تسولف، خل نروح نجيب ونجي نمشي. يلا. هذا الباب ايش بيه مشكل شو ما يفتح ولك. والله خلنا اباوع من هاي الفتحة. ولك هذا المخبر كامش الباب. بس تعال وياي، تعال خلنا نعت الباب عتة قوية نجره هو الباب. ولك نفذ بريشاتنا راح يكسر العودة علينا. ولا غير بيتنا هذا. تعوف البيت اركب. يا يما راسي، اخ يما. يا ابويا شوف الشمس تحرق حرق. اخ هاي ما وين تردين؟ ما تشوفون الدنيا تحرق حرق؟ تحرق حرق؟ وجهك محترق؟ ما تقول يما مريضه؟ خلنا نسال عليها اشوفها. وجهي محترق؟ مع الاسف عليك يمه، انت طالعه برا وشايفه الشمس حتى الحديد تموعه، وبعدين انا عفتك نايمة بالفراش، قلت لابوي يمه نايمة بالفراش، عافتك وطلع، انا هم عفتك وطلعت. عفتني وطلعت؟ ما تقول امه مريضه يجيب لها علاج تتخربط. ما تقول امه مريضه تتخربط؟ يمه ايش قالك علي دكتور؟ الله وكيلك يمه ما اعرف احطه. ولك يمه شنو تحطه؟ يمه ايش بيك راح بالك بعيد؟ المغذي، خل اطلع برا واخلص من سوالفك احسن لي، اتحمل الشمس. ولك ما تجوز من هاي سوالفك الخايسة، يلا ولي ولي اطلع برا، بلكت الله يضربك تيفو. شلونك ساحر ابو فانوس؟ اريدك تحل مشكلتي. هلا هلا حجية، انا حل مشكلتك بس اطلب فلوس وهاي. ايش تطلب انا انطيك، من هاي قبل هاي. حجية تسلم هاي وتسلم هاي، بس اريد هاي. بس اريدك تشوف رجلي وين صار، من البارحة اليوم ما هو. حجية رجلك حاليا بالمطار وراح يسافر لامريكا. يا راح لامريكا؟ والله عرفته ما يبطل سوالفه لان هو يحب امريكا وعاش بيها. ابو فانوس هسه عرفت رجلي وين، اريدك تشوف لي ابني وين. حجية ابنك تريدين تعرفينه وين؟ بس بالاول لازم تبوسيني. يا غير انت ما تستحي، لابس لك بوطه ام الكبوس، خلنا اروح لاهلي احسن لي. يلا عيني على اساس انت اليسا، ايش طالب منك هي بوسه؟ اقف وقف. وك احنا زلم شنو نخاف من المخبل؟ ايش بيك ولك؟ ايه ولك هذا صوت صدق. اركض ولك اركض، هذا باسكل خلينا نصعد. اركض اركض ولك اطفر. ام مرتضى لحقتني هنا للفقر، خلنا نشوفها شو تريد. يا هذا ابو مرتضى مو قال بامريكا؟ من قال ليش بامريكا؟ وبعدين شو تسوين طالعه؟ من قال بامريكا غير الساحر؟ يا ساحر وليش؟ بعدين انت تصدقين بهاي الخرافات؟ يلا امشي قدام ام القمر. شلعت قلبه هاي المرة، الدور مقضيتها يم السحارين وخايف يسوي لي السحر وتتبهدل احوالي. اوه هاي الحقيقة متروسه، شو يشيلها لي؟ اساعدك يا بعد قلبي؟ اي يا ريت والله، كل ثقيل على واس ساعدني. اساعدك بس بشرط. اي والله شنو الشرط؟ قول. الشرط انا حبيتك واريد اخطبك من اهلك. اي ما بيها شي عيني، تعال من الباب واخطبني. اي اجيك من الباب، قابل اجيك من الشباك، ايش قالوا لك علي قريت؟ صرت حشاش. يلا عوف الحكي وتعال شيل وياي الحاويه. ولك هذا ابوي خاين امي يسولف ويا البنات، خلي اروح اشوفه.